السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نصايب معكم تيراميسو ديال ال mangue. صراحة كيجي رائع بواحد la crème اللي كتجي رائعه. تبعوا معايا الطريقه، نبداو على بركة الله. اول حاجة غادي ناخذ واحد le bol، غادي نديرو فيه الكريمة السائله. بالنسبة للمقادير المضبوطه راه غادي نخليها لكم في ال description. ومن موراها غادي نضيفوا عليها ياغورت ديال ال mangue، اي ياغورت نتوما كيعجبكم واللي متوفر عندكم. اخر حاجة غادي نضيف عليها هي جبن طري. كيف ما قلت لكم المقادير مضبوطة راه غادي نخليها لكم في ال description. ومن بعد غادي نضرب كلشي مزيان حتى تطلع ليا ديك الكريمة. بالنسبة للكريمه ضفت عليها عصير ديال ال mangue والليمون اللي سبق ليا وطحنتهم. صافي هنايا ملي وجدات ليا الكريمة ديالي غادي نحاول نقادها من الجوانب، وباش ما تهبطش لكم خاصكم من التحت للفوق تبقاو تقادوها بنفس الطريقة اللي كتشوفوا معايا في la vidéo. هنايا غادي نكب هذاك العصير ديال الليمون وال mangue اللي سبق ليا طحنتهم. صافي وغادي ناخذ les boudoirs ديالي غادي نديرهم في هذاك العصير ونستفهم في ال moule ديالي، اي moule نتوما عندكم. هنايا غادي ناخذ الطبقة ديال الكريمة اللي وجدتها غادي نديرها من فوق les boudoirs. صافي هنايا غادي نحاول نقادها مزيان حتى من الجوانب باش نعاود نستف من فوقها les boudoirs. غادي نبقى غادا بنفس الطريقة، تبقى ديال les boudoirs، تبقى ديال الكريمة، تبقى ديال les boudoirs، تبقى ديال الكريمة حتى غادي تسالي. صافي هنايا من مور ما استفدت الطبقة الثانية ديال les boudoirs غادي نزيد من فوقهم الكريمة. هنايا زدت شوية ديال الطريفات ديال ال mangue. ودابا غادي نصايب معكم الطبقة الاخيرة اللي غادي ندير من فوق الكريمة ديال عصير الليمون مع ال mangue اللي سبق ليا وطحنته، وغادي نزيد معاهم مايزينا باش يعقد ليا. غادي نحركها دابا على البارد، ومن بعد غادي نديرها في العافية غير تبان لكم بلي بدات كتعقد لكم شوية. صافي طفاو عليها. كيف ما كتشوفوا معايا هذه هي la texture ديالها. ودابا غادي نضيفها من فوق هذيك الطبقة ديال الطريفات ديال ال mangue ديال الشكلاط. غير هو ما ديروش الخطا اللي انا درت، لان ملي ضفتها ساح ليا هذاك الشكلاط مع هذيك الكريمة اللي غادي ندير من الفوق. اذا هذيك الطريفات ديال الشكلاط وديال ال mangue من الاحسن ملي ديروا الطبقة ديال les boudoirs والطبقة ديال الكريمة الاولانيين تضيفوها من فوقهم، عاد تزيدوا الطبقة الثانية ديال les boudoirs وديال الكريمة من الاحسن. شتي كيف ما كتشوفوا معايا ملي غادي نبدا نقاد هذيك الكريمة اللي درت من فوقهم ديال ال mangue مع مايزينا غادي يبدا داك الشكلاط صافي يبدا يذوب ليا. نتوما من الاحسن ما ديروش هكا. صافي واضطريت انني نعاود طبقه اخرى. وها هو تيراميسو ديالنا واجد. دخلته للثلاجه واحد المدة ديال 3 سوايع باش يبرد، لان ملي كيبرد كيجي رائع. غادي نقطع معكم واحد الطريف وتشوفوه من الداخل كيفاش كيجي. الصراحة جا واعر بزاف، الليمون مع ال mangue عطاو واحد المذاق رائع. الا عجبكم ما تنساونيش من التشجيعات ديالكم، ونتمنى انكم تجربوه وخليوا لي الاراء ديالكم في les commentaires. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله مع وصفه اخرى. خليتكم على خير.